هذا الفيديو اللي راكم تشوفوا فيها وين صوروا جريمة على المباشر في Alger، في واحد القهوة اسمها قهوة الشرقي معروفة في العاصمة، وين نشوفوا واحد السيد بيضرب واحد اخر بالخدمي، و déjà كان ضارب واحد اخر اللي غادي نشوفوه في la fin مسكين، وين كان فيه les traces. هذاك السيد شاف باللي فيه دقات وحسب باللي صوالح زعما هذوك الدقات ما راهمش متعمقين ولا حاجه، mais من موراها بشوية هذاك السيد طاح مات، مات واقف هذاك السيد. بغيت نقول لكم باللي ربي يرحمه، بلاصته الجنة ان شاء الله. كيما شفتوا la police، اذا مانيش غلط la police داوها من مور هذاك السيد، داوها موراه يجرو parce que كانوا غير حدا هذيك البلاصة. ان شاء الله يقضبوه. حاجة اللي راهي في خاطري دروك، parce que هذا الفيديو ça y est، هاد الصوالح رانا نشوفوهم كل يوم، كل يوم تخرج لنا فيديو كيما هكا في les réseaux، حتى لوينتا نقعدوا كيما هكا في هاد الغابة عايشين مع هاد الفئة تاع الشعب. كل مرة راني نحط فيديو الشعب راه يدوموندي بالقصاص بالاعدام، ولا كاين اللي راه يقول لك كيما انايا ديروا رسلهم في الصحراء باش يتربوا، وان شاء الله la grâce ما توشيهمش. وحاجه واحدة اخرى راهي في خاطري، باللي كل ما تصرى عفسه كيما هكا مع واحد يضرب خدمي يكريسي، يصوروهم كيما رانا نشوفهم في les vidéos كي تحطهم الشرطة الالكترونية والشرطة تاع الجزائر. ça fait plaisir كي راهم يقضبوهم، راهم يرياجوا بالخوف، mais كي راكم تصوروهم في ظهرهم، انا هذيك اللقطة مانيش باغيها، راني باغيهم تصوروهم في وجههم باش هكا نعرفوا وجهه كي داير هذا السيد، باش هكا نافيشوه كيما la Chine دير مع اللي يخونوا، اللي يقتلوا، يديروا بزاف صوالح، دير لهم كيما هكا. j'espère الا ندير لهم كيما هكا باش كاع كاش نهار اذا خرج من الحبس وتربى نعرف هذاك السيد شا دار ونعس روحي منه، parce que اقسم بالله هذا الشعب، هذه الفئة تاع الشعب والله ما خصهم حبس في الصحراء كبير، اعمال شاقه ويقطع يليق تقلع له الكرامة تاعه، parce que هذا الشعب هذا ما يستاهل. مع هذا ربي يجيب الخير، بلاصة الجنة هذا السيد اللي مات، وربي يجيب الخير وربي يغفر له ويصبر الاهل تاعه. مع هذا تهلاو في روحكم، السلام.